السلام عليكم. نتعرف الآن على بعض الكواليس الخلفية للمشروع الريادي أو الشركة. ما هي الموارد الرئيسية التي تعتمد عليها؟ وما هي الأنشطة التي تقوم بها؟ وما هم الشركاء وما دورهم في نجاح المشروع؟ كل ذلك قد لا يحتك به الزبون مباشرة، ولكنه بالتأكيد يؤثر على إنتاج القيمة التي تقدم في نهاية المطاف للزبون. فلنبدأ. يختص هذا الجزء بمعرفة ما وراء كواليس الأعمال، وهي الأقسام التي لا تلامس الزبون بشكل مباشر، وإنما يعتمد المشروع عليها لتطوير القيمة المعروضة للزبون. سنقوم بالتفصيل هنا حول الموارد الرئيسية، الأنشطة الرئيسية، والشركاء الأساسيون. الموارد الرئيسية هي ما تحتاجه حتى تقوم بما تريد القيام به. تشكل الموارد الرئيسية العمود الفقري للمشروع التجاري، فهي البنية الأساسية التي سوف نستخدمها لاتخاذ الإجراءات وأداء الأنشطة لصنع وتوصيل القيمة المعروضة للزبون. يمكن أن يتم تصنيف الموارد على عدد من الوجوه: موارد حسية وملموسة، موارد فكرية، موارد بشرية، وأخيرا موارد مالية. الموارد الحسية الملموسة تشمل الأراضي، البنايات، العربات والشاحنات، الآلات والمعدات والحواسيب. موارد الفكرية وهي غير الحسية أو الملموسة التي يملكها المشروع التجاري وتساعد على العمل، ومنها العلامة التجارية، المعرفة والخبرات، براءات الاختراع والملكية الفكرية، قواعد بيانات الزبائن وغيرها. لكون البشر هم الذين يديرون الشركات، فتتخذ الموارد البشرية أهمية خاصة، لكن أهمية هذا المورد تختلف بطبيعة نموذج الأعمال. فنجد الحالتين التاليتين: في الخدمات الاستشارية تقوم المشاريع والأعمال بالاعتماد على العنصر البشري بشكل أساسي، حيث أن العنصر البشري والخبرات البشرية لأعضاء الفريق هي المحرك الأساسي لهذا المشروع ونجاحه، فيكون استبدال العمال هنا صعبا نسبيا. بينما شركات الإنتاج وخطوط الإنتاج والمصانع تعتمد بدرجة أقل على الموارد البشرية، مثل عامل التجميع في حزام النقل. هنا يمكن أن يكون استبدال العمال نسبيا أسهل. تعتبر الموارد المالية ضرورية لتشغيل المشاريع التجارية بسلاسة، حيث تعتمد الشركات ذات الموارد المالية الأكبر على وضعها المالي لإنتاج ودخول السوق بشكل أسرع وأكثر كفاءة من المنافسين. تعتمد الشركات ذات الموارد المالية الأقل على الموارد الأخرى البشرية والفكرية للتنافس مع الشركات الأكثر قوة مالية منها. بالاطلاع مرة أخرى على إطار نموذج الأعمال، نقوم بوضع الموارد الرئيسية: المهارات والخبرات لدينا، مصادر المعلومات المتاحة لدينا، وأيضا منصة خاصة قمنا بتطويرها لمنصة Tribal.com تسمى RPX. الآن قم بإيقاف الفيديو والتطبيق على نموذج الأعمال الخاص بك. ما هي مواردك الرئيسية؟ الأنشطة الرئيسية هي الذي نقوم بعمله، وتعتبر مفتاح المشروع نفسه، وهي الأنشطة الأساسية التي تقوم بها الشركة أو المشروع التجاري لبناء القيمة المعروضة وتشغيلها، وفي النهاية توصيلها للزبون. ويمكن تصنيفها تحت 3 فئات أساسية من ناحية فاعليتها: الإنتاج، حل المشكلات، والمنصة أو الشبكة. ضمن تصنيف الإنتاج نجد الأنشطة المنجزة في الشركات التي تقدم المنتجات، بما يشمل التصميم، تطوير والصناعة، إنهاء والتوصيل. بمعنى آخر، كل الأنشطة التي تدخل في صناعة المنتج نفسه من بدايتها حتى اكتماله ووصوله للسوق. ضمن تصنيف حل المشكلات نجد الأنشطة المنجزة في الشركات التي تقدم الخدمات، والتي تضم أعمال تقدم حل مشكلات للزبون، مثل مستشفيات، شركات الخدمات الاستشارية وغيرها. تحت المنصة أو الشبكة نجد الشركات التي تقدم منصة أو شبكة للتمكين للزبائن من شراء أو وصول للمنتجات وخدمات الآخرين. مثال جيد على ذلك هو أمازون وعلي بابا، حيث يتيحان للزبائن الوصول إلى مجموعة متنوعة من المنتجات من البائعين حول العالم. بالتطبيق مرة أخرى على نموذج الأعمال الخاص بنا، نرى أن الأنشطة الرئيسية تعتمد عندنا على تطوير وإدارة المنصة، صناعة المحتوى، والتسويق والترويج. قم بإيقاف الفيديو وتطبيق هذا النشاط على نموذج الأعمال الخاص بك. ما هي أنشطتك الرئيسية؟
الشركاء الأساسيون جانب مهم من نموذج الأعمال، ويشمل الموردين والشركاء الأساسيين الذين سيساعدون في إنجاز المهمات وتطوير القيمة المعروضة للزبون. تسمح الشراكات للمشاريع التجارية بالنمو والوصول للسوق بشكل أسرع مما لو كانت تقوم بذلك بشكل منفصل. يمكن أن يكون هناك عدة أسباب للشراكات، مثلا للتحسين، حيث تساعد الشراكات بين المشتري والمورد المشاريع في الحصول على الموارد بتكلفة معقولة. الحد من الخاطر مثلا، بالنسبة للشركات التي تدخل الأسواق المحفوفة بالمخاطر، من المفيد بشكل خاص مشاركة تلك المخاطر مع الشركاء الآخرين عن طريق تقسيم المهام والأدوار بين الشركاء، خاصة عندما يكون الشريك موجودا في السوق من قبل. الحصول على موارد محددة ومخصوصة قد تحتاجها بعض المشاريع التجارية أو الريادية، متاحة فقط من موردين محددين، حيث أن تكوين شراكة مع أحد هؤلاء الموردين من شأنه أن يساعد في الحصول على صفقة أفضل للمشروع التجاري أو الريادي. من حيث أنواعها، تصنف الشراكات كالتالي: شراكات استراتيجية، تعاون مشترك، تحالفات، علاقات بين المشتري والمورد. تقوم الشراكات الاستراتيجية بين غير المتنافسين، على سبيل المثال مشروع تجاري يطبع الكتب وآخر يصنع الورق، تقوم بينهم شراكة استراتيجية يكمل فيها بعضهم الآخر. الميزات هنا هي تقليل تكلفة الإنتاج والوصول للسوق بسرعة، ولكن العيوب هي أنها تربط الشركات معا، فإن زيادة أو انخفاض الأرباح عند أحدهم من المرجح أن تؤثر على جميع الشركاء. يحدث التعاون المشترك بين المنافسين في نفس المجال. يمكن مثلا مصنعي أجهزة الكمبيوتر تشكيل تعاون لقتل منافس صاعد جديد في السوق يهدد حصتهما في السوق. الميزات هنا هي زيادة حصة المتعاونين سويا في السوق والقدرة التنافسية، ولكن اعتمادا على طبيعتها فإنه قد يعطي هذا النوع قوة للمنافس أو الشريك على المدى الطويل. التحالف، ويسمى أيضا الائتلاف كما هو الحال في التعاون، يتم تنفيذ هذا التحالف أو الائتلاف بين الشركات العاملة في نفس المجال والسوق، ولكن الفارق هو أن هدف الائتلاف هو إطلاق مشروع جديد من أجل مصلحة مشتركة لجميع الشركاء. خذ على سبيل المثال شراكة بين مزودي خدمة الإنترنت لتحسين البنية التحتية للشبكة لسوقهم بشكل عام. الميزة هنا هي تضافر الجهود بغرض تحقيق هدف مشترك يفيد الجميع، ولكن العيوب كما هو الحال في التعاون قد يعطي قوة للمنافسين على المدى الطويل. العلاقات بين المشتري والمورد تعتبر درجة أقل من الشراكة، تتعلق بالعلاقة بين المشروع ومورديه، فحيث تحتاج الشركات التي تنتج السيارات مثلا إلى مثل هذه العلاقة مع بائعي القطع والمواد الخام لصناعة السيارات. ميزات ذلك الحصول على المواد الخام واللازمة للإنتاج بتكلفة منخفضة، ولكن بطبيعة الحال لعدم وجود رابط قوي على عكس الأشكال الأخرى فقد لا يضمن هذا النسق أفضل عروض الأسعار. مرة أخرى نعود إلى إطار نموذج الأعمال الخاص بنا، نجد أن شبكة من الخبراء والمدونون وصناع المحتوى هم شركاء أساسيون عندنا في رايابول. إذن من هم شركاؤك الأساسيون؟ حاول التطبيق على إطار نموذج الأعمال الخاص بك ثم عد للفيديو. نستطيع القول أنه قد اكتملت لدينا صورة المشروع الريادي الآن بتفاصيله العامة. ما هي القيم التي يقدمها للزبائن؟ من هم هؤلاء الزبائن؟ وكيف يتم تطوير هذه القيم؟ يتبقى جزء هام جدا يتعلق بالجوانب المالية، ما هي التكاليف والإيرادات، وذلك ما سنتعرف عليه من خلال الجزء الأخير، فتابعونا.